ايش المضارع المستمر ده التاني؟ بتحط الكلمة اي ان جي. اي ان جي زي ايش يعني مثلا؟ مثلا زي كلمة فيزيت. فيزيت؟ وفيزيت دي يعني ايه؟ يعني يزور. يزور بالانجليزي يعني فيزيت. عايز انت بقى تخليها مضارع مستمر، هتحط لها اي ان جي تبقى زفتنج. زفتنج؟ زفتنج ده انت اللي نهارك زفتنج ومنيل بستنيل. انت مش بتقول فيزيت يا ابني يعني يزور. هتحط لها اي ان جي تبقى زفتنج كي. ده زفتنج دي نحشت الاي ان جي تبقى زفت. يا عم لا، فيزيتنج. فيزيتنج يعني فيزيت، هتحط لها اي ان جي تبقى زفت. تبقى فيزيتنج. فيزيتنج مش زفت. الزفتنج دي لو حط لها اي جي هتبقى زفت. يا عم احنا زفت ما زفتهاش، المهم الناس تزور بعدها وخلاص. بس ده اهم حاجه، سيبك من العك اللي انت عكته ده كله، ده اهم حاجه ان الناس تزور بعضها، عشان الناس ما بقتش بتزور بعضها دلوقتي يا عم. والله دي احسن حاجه.